دعاء أهل بيت المعمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لم يؤاخذ بالجريرة، يا من لم يهتك السيط، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، ارحمني ارحمني يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا مفرج كل كربة، يا مقيل العثرات، يا كريم الصفح، يا عظيم العفو، يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربا يا سيدا، يا غاية رغبتا، أسألك بك وبمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والأئمة المعصومين عليهم السلام أن تصلي على محمد وآل محمد. وأسألك يا الله ألا تشوه خلقي بالنار، وأن تفعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. دعاء أهل بيت المعمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لم يؤاخذ بالجريرة، يا من لم يهتك السيط، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، ارحمني ارحمني يا
صاحبي كل نجوى ويا منتهى كل شكوى يا مفرج كل كربة يا مقيل العثرات يا كريم الصفح يا عظيم العفو يا مبتدئين بالنعم قبل استحقاقها يا ربا يا سيدا يا غاية رغبتا أسألك بك وبمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والأئمة المعصومين عليهم السلام أن تصلي على محمد وآل محمد وأسألك يا الله ألا تشوه خلقي بالنار وأن تفعل بي ما أنت أهله وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. دعاء أهل بيت المعمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك السيط يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة ارحمني ارحمني يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى يا مفرج كل كربة يا مقيل العثرات يا كريم الصفح يا عظيم العفو يا مبتدئين بالنعم قبل استحقاقها يا ربا يا سيدا يا غاية رغبتا أسألك بك وبمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والأئمة المعصومين عليهم السلام أن تصلي على محمد وآل محمد وأسألك يا الله
ألا تشوه خلقي بالنار وأن تفعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.